انت شنو ما عندك اهل ما تستحي على وجهك؟ لا اهفك بالجنطه الحين. ايش تبون الحين؟ ما تستحون على ويوكم ولا شنو؟ يطيعه. تبون نادي لكم الامن؟ الله يابك، شوف هذا ما يستحي على وجهه قاعد يتحرش فينا. روحوا روحوا انتوا، روحوا. ما تستحي على ويوكم انتوا. احمد ما تستحي على صل على النبي. ويوكم. احمد. ان طولت وحده لسانها قصيتها من عرجه. صدق ما تستحون على وجهكم، ما تعرفون الاصول. انتوا ما تقولون حق نفسكم ان احنا بنات ناس، ابونا انسان محترم، امهاتنا بنات حمولة. انتوا ما انتوا بنات حمولة؟ ما تردون؟ خلصت اللي عندك يما؟ يلا ديما امشي الدار. اوقفوا مكانكم، تسمعون الكلام كله الين ما تسنعون وتصيروا مثل لو ادم. يما مصمم ان شاء الله. بعد هذا اللي قاصر تفترون في الشوارع من مجمع لمجمع في نصايف الليل بدون حسيب ولا رقيب. انتم بامر من تطلعون من البيت؟ ها؟